مشروع الشعاع الأزرق حقيقة أم خرافة؟ قبل ما نبدأ لا تنسى تعطيني لايك للفيديو إن عجبك واشترك في القناة ليصلك أي جديد. بلو بيم بروجكت أو مشروع الشعاع الأزرق. ما قصة هذا الموضوع أو هذا المشروع بصراحة؟ لأول مرة سمعت به كان قبل 6 أو 7 سنوات على ما أعتقد، عندما كنت أدرس في الثانوية. كان هناك صديق لي مهووس لدرجة الجنون بالماسونية، في الحقيقة هو من كان قد أصابني بالعدوى ولكن شفيت منها. المهم في ذلك الوقت قام بإهداء USB وكان فيها سلسلة اسمها سلسلة عصر الاستيقاظ. أخذتها معي وشاهدتها بالليل وأنهيتها في تلك الليلة، وهناك لأول مرة في حياتي أعرف الماسونية وأعرف هذا المشروع. وعندما انتهيت من تلك السلسلة لن أكذب عليكم أصابني المرض والهوس والجنون بشيء اسمه الماسونية. مشروع الشعاع الأزرق يقولون بأنه بدأ سنة 1983 وتم الإعلان عنه رسميا سنة 1990. هذا المشروع يوصف بأنه مشروع ماسوني صهيوني، الهدف منه القضاء وتصفية الديانات الموجودة في العالم، بالخصوص المسيحية والإسلام كونها أكبر الديانتين، ولكن الإسلام كونه أكثر الديانات انتشارا في العالم، ومحاولة جعل شعوب العالم كلها ملحدة أو لا دينية. لكن ما هو السبب؟ السبب أو الهدف هو إنشاء نظام أو دولة عالمية موحدة، يكون هذا النظام أو هذه الدولة علمانية لا دينية، لكي تسهل السيطرة على كل شعوب العالم الذين هم أيضا سيكونون جزء من هذا النظام العالمي الموحد. وما دامت الديانات موجودة فمن المستحيل أن يتم تطبيق هذا المشروع. أيضا من أهداف المشروع تدمير ونخر المجتمعات بتفكيك الأسرة، وتطوير عملة عالمية موحدة قد تكون عملة إلكترونية، وأيضا خلق جيش حماية عالمي موحد وتفكيك الجيوش الأخرى. حسنا، ما هي الفكرة الأساسية لهذا المشروع وكيف بدأ؟ الفكرة الرئيسية التي يقوم عليها مشروع الشعاع الأزرق هي فكرة الوهم، إلقاء الوهم في عقول الناس وجعلهم يصدقون أشياء هم يرونها ويسمعونها ولكن هي غير موجودة، تماما كالذي يرى الواحة في الصحراء وهي في الحقيقة سراب. لكن كيف سيحدث ذلك؟ أعتقد أن الكثيرين منكم قد سمعوا من قبل بتقنية اسمها تقنية الهولوغرام، وسبحان الله صادف أن تستعمل هذه التقنية في كأس العالم قبل أسبوع من الآن، حيث كان المحللين يتكلمون مع أحد اللاعبين. وبالمناسبة اللاعب ليس موجود أمامهم فعليا، هي فقط نسخة وهمية من اللاعب. هذه التقنية فعلا تقنية رهيبة وتستحق أن تكون محل الخوف، ولا شك أنه سيكون لها استعمالات كثيرة، منها الاستعمالات العسكرية، هذا إن لم تكن قد استعملت بالفعل. يقول المؤمنون بهذا المشروع بأنه سيسعى إلى خلق ظواهر وصور وأحداث مريبة وتدعو للخوف والشك، والكثير من الناس سيصدقونها، ولكنها تكون مجرد سراب، مجرد وهم أمامك ولكنك تراه، مجرد وهم أمامك ولكنك تراه كأنه حقيقي. هذه التقنية فعلا موجودة، وبصراحة تم استعمالها في مصر سنة 2009 حين تم خداع آلاف المسيحيين المصريين، وقاموا بعرض السيدة مريم العذراء في سماء مصر في مدينة الرواق فوق الكنيسة المسيحية، وكان المئات من المسيحيين وحتى المسلمين شاهدين على الحدث، وتم تصويره أيضا، ورأوا السيدة مريم العذراء عليها السلام مباشرة رؤى العين، وكان هناك فرحة عارمة في الوسط المسيحي وصلاة وهتافات وتمجيد لمريم أم عيسى عليه السلام. لكن في الحقيقة ما كانوا يرونه مجرد وهم وسراب. وفي الحقيقة لأول مرة تم استعمال هذه التقنية عسكريا كان في العراق، وهذا كان سنة 1991 أثناء حرب الخليج، حيث يقال بأنه تم نشر صور لدبابات على الأرض بينما هي في الحقيقة كانت مجرد وهم وهولوغرام. حسنا، المعلومة الأغرب، أكثر الناس إيمانا بهذا المشروع الماسوني موجودين في أمريكا، وبالمناسبة أيضا الولايات المتحدة الأمريكية فيها أكثر نسبة من الأشخاص المؤمنين بنظرية المؤامرة، وهذا عكس ما يقال بأن العرب هم لديهم أكثر المؤمنين بهذه النظرية. يقولون بأن هذه التقنية هي جد متطورة وستستخدم للتلاعب بالمعتقدات الدينية عند الشعوب، بالإضافة إلى محاولات للتضليل وإيهام الناس في العالم بوجود اتصالات فضائية وكائنات فضائية وتصوير أطباق طائرة، مرة في أمريكا، مرة في لندن، مرة في آسيا، في الصين، وجعل صورة في أذهان الناس بأن هناك رابط بين المخلوقات الفضائية والبشر. فمثلا هناك كتاب لعالم فيزيائي شهير اسمه كارل ساغان Pale Blue Dot: A Vision of Human Future in Space. هذا العالم الفيزيائي قال في هذا الكتاب بأن من النظريات الموجودة حول الكائنات الفضائية التي لم نرها بالمناسبة هي أنها فعلا كانت موجودة قبل ملايين السنين، وهي التي قامت بخلق الحياة على كوكب الأرض، وهي أيضا التي قامت بخلق البشر. وهذه المخلوقات الفضائية هي التي أنشأت كل الحضارات الموجودة الآن على كوكب الأرض. طبعا فرضية أن الكائنات الفضائية هي من خلقت البشر رغم أنها تبدو سخيفة جدا، إلا أنها تعتاد وتستعمل كدليل على أن المخلوقات الفضائية هي من خلقت الإنسان وليس الله. طيب جميل، ومن خلق الكائنات
الفضائية. كل هذه الأشياء يقولون المؤمنون بمشروع الشعاع الأزرق بأنها ما هي سوى وسائل لجعل الناس في العالم منتبهين لها أو عقولهم منشغلة بها، وألا يكون لهم أي إحساس بما يجري في الخفاء، أي مراحل مشروع الشعاع الأزرق. يقولون أيضا بأن هذا النظام العالمي الموحد سيتخلص تدريجيا من الناس الذين يؤمنون بالله، وسيتم تدمير المعتقدات كافة حتى إلغاء العملات العادية واستعمال العملات الرقمية وجعل كل الشعوب تتعامل بهذه العملات. وسيكون مستقبلا ضربا من الجنون أن ترى أشخاص يستعملون النقود العادية للشراء والبيع. ويقولون بأن هذه المؤامرة ستكون على عدة مراحل. من هذه المراحل مثلا مرحلة زعزعة الاعتقاد والإيمان في كل شيء متعلق بالحضارة الإنسانية والحضارة الدينية العلمية الأثرية التاريخية وإلى غير ذلك، وجعل الناس يشكون في كل ما يؤمنون به، وكل هذا يكون بطريقة علمية، وجعل الناس تترك أديانها كبداية أولى. مرحلة أخرى وهي إطلاق عروض فضائية ضخمة أو ماسيف سبيس شو. هذه المرحلة ستكون بتقنية الهولوجرام وستنتشر في كل منطقة من مناطق العالم، وكل شعب له ثقافة وديانة معينة سيكون له عرض خاص به. فالعرض الذي سيكون في آسيا ليس هو الذي سيكون في لوس أنجلوس مثلا، العرض الذي سيرونه الصينيين لن يكون هو العرض الذي سيرونه الأوروبيين، وكل هذا سيكون بواسطة التلاعب بالعقول. مرحلة أخرى وهي جعل الناس يؤمنون ويصدقون بأن هناك هجوم سيحصل من الفضاء الخارجي، والجنس البشري سيكون مهدد بالفناء بسبب هذا الهجوم، وستبدأ الكثير من الدول باستعمال أسلحتها النووية في محاولة للدفاع عن أنفسها. عندها سيقوم الأشخاص الذين يقفون وراء هذا المشروع بنزع أسلحة تلك الدول بعد إظهار لهم أن الغزو كان مزيف. عرضت لكم الآن أغلب ما يوجد حول هذا المشروع. الآن لنأتي إلى رأيي الشخصي فيما يقال عن هذا الموضوع. أنا أرى بأن 99% من كل ما يقال حول مشروع الشعاع الأزرق ما هو محض هراء. في الحقيقة كل ما قلته سابقا حول هذا المشروع، المؤمنين بنظرية المؤامرة والمؤمنين بنظرية المشروع الشعاع الأزرق يؤمنون بها. لكن ألم تحس بأنه كأني كنت أحكي لك فيلم من هوليوود أو سيناريو من فيلم The Avengers مثلا، أو أفلام الخيال العلمي التي تعودنا عليها في هوليوود؟ لأن كل ما يقال في الحقيقة ليس حقائق وإنما مجرد كلام. أنا الآن أستطيع أن أجلس على الكرسي وسأقوم بخلق لك قصة أفضل من هذه القصة بكثير، بل وسأضيف لك تشويقا أكثر، طبعا مع إضافة بعض البهارات العلمية لإضافة نوع من الحقيقة على القصة. الكلام الذي يقال عن هذا المشروع كل شخص يضيف عليه شيئا من خياله. القصة ليست قصة واحدة، بل كل شخص في العالم يضيف شيئا، ثم يقومون بتحميل تلك القصص في الإنترنت وعلى اليوتيوب أيضا، ثم تأتي الناس وتشاهد وتصدق بكل سذاجة. بالمناسبة الأشخاص المصابين بهوس ومرض الماسونية ونظرية المؤامرة هم فقط الذين يصدقون هذه الأشياء، على الرغم من أني أؤمن بأن احتلال فلسطين كان مؤامرة، احتلال العراق وتدميره وسرقة ثرواته كان مؤامرة، تقسيم الدول حسب سايكس بيكو كان مؤامرة. لكن لا يصير بالأمر إلى خلق شيء لا وجود له. حين تسمع هذه المعلومات وهذه المؤامرات وهذه الخطط الشيطانية تقول في نفسك أن هؤلاء الأشخاص المتحكمين في العالم كأنهم آلهة. كل هذه الأشياء تحدث في الخفاء ولا يوجد أي خطأ، كل شيء يمشي بمقدار محسوب، خطة محسوبة. فأنت الآن عن قصد أو عن غير قصد أضفيت صفة الألوهية على هؤلاء الناس، رغم أنهم مجرد بشر مثلنا مثلهم، أو كأنهم أشخاص قادمين من مجرات وكواكب أخرى، لديهم ذكاء خارق ولديهم قدرات خارقة. الكثير من المؤمنين بهذه النظرية أو هذا المشروع يقولون بأن هناك أشخاص هم من قاموا بتسريب هذه المعلومات. حسنا يا ذكي، وماذا نعرف عن أولئك الأشخاص الذين سربوا هذه المعلومات؟ هل نعرف أنه مضطرب عقليا، مريض نفسيا؟ هل نعرف أنه صادق أو كذاب أو يبحث عن الشهرة مثلا؟ كيف نعرف أن ما يقوله حقيقي وليس أي شيء قام بتأليفه من خياله؟ وما الذي جعلك أساسا تصدق بأن ما قاله حقيقي؟ كيف تمكن هذا الشخص أو هؤلاء الأشخاص من كسب ثقتك؟ زيادة على هذا أنت لا تعرفهم. فكل هذه الأشياء وهذه المعلومات لا يوجد عليها ولو دليل واحد. أما مؤامرة سرقة فلسطين مثلا عليها مليون دليل. كل الأدلة الموجودة عند هؤلاء الذين يؤمنون بهذه الأشياء ما هي سوى فلان سرب وفلان قال. من هو فلان وابن فلان لا يعلمون. فصديقي، إذا كنت من الأشخاص المؤمنين بهذه الأشياء فعلا فخذ لك سنيكرز، انت مو انت وانت جيعان.